لبيك لبيك ابو خالد يا حفر الدولة يا قامة المواطنة ولدها قامة لبيك ابو خالد يا حفر الدولة يا قامة ما طاولتها قامة أبشر بنا يا سيدي باللازم يا مفخرة كل الوطن والهامة ألهمتنا معنى الوطن وحقوقه وعلمتنا بذل الجهد بكرامة أشر أشر وتأتيك الحشود تلبي لا تستمع خمة ولا لوامة نعرف أهدافك في حماية دارك وحمى لشعب فيك زاد هيامة كسرت شوكة كل ضد معادي وحققت للشعب الوفي أحلامه.